الشيخ هذاك صاحبنا واحد النهار داروا في الجزائر الفيلم تاع دورية نحو شرق تاع شارل موريس وقوب تحت الخط طا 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 هكذا من الجزائر. الشيخ ذاك تفرج له زين. الصباح ناظلنا العربي بن مهيدي يجي هذاك، لا بجماعة يا جماعة لازمنا نطيحوا عليهم، يا جماعة لازمنا نديروا، يا الخاوة يا وكذا اللي يلقى عليكم القالمة. صبحنا بومدين قال عافية. قلنا يا ودي الفيلم تاع البارح والله قاعد تقول جبدوا فيه حكايتي. سوا وش قلنا ذاك العام فرنسا هاي فاقت لنا اللي بدينا نسقواو عليها وفصنا وحسد بالحالة. ايا فاقت لنا بلي رانا ساعة ونروحو نسوقو في ليبيا وتونس، كي نروحو ندو جلب نجيبو رصاص. ها هي لقات بلي الرصاص راه يدخل بقوة من الجوايه هذه تاع الشرق والغرب. داروا لنا الخطط، داروا لنا التريسيتي والسلك والبوانب والكلاب والكلاب واطلقني مش نتيجك، اخذ جهنم من طرف ما لا بيدك لا بالعود. وفاست علينا الحالة. ايا حنايا جهة الوسط هذه كان الرصاص ياسر متوفر، الرصاص راني نقول لك متوفر، وجماعه للشرق في اللقط ما كانش الحبة ما تسعاش، عادوا يديروا في الرصاص فارق ويتيروا يخلعوا في فرنسا بس، يتيروا بالقرطاس فارق بارود المدار وضايقوا ويبعثوا بجماعتنا كذا. قالوا لهم يا ودي خلاص رانا ضايقنا، راه الرصاص ما كانش، كاش ما تبعثوا لنا حوايج من عندكم محسوش. احنا كاين الفاضل كاينه قبالي نشفى لها زين خيشه نتاع بوزيقه رصاص تاع كلاش. كعرف الروسي ذاك الوقت لسه ما دخلش l'école كاع كلاشينكوف ما خدمهاش وكل كاع كلاش، السيد عنده في 54 نحاس. قال لهم كاينه خيشه تاع بوزيقه وانا عامها عندي البقله الزرقاء ذيك، يا نهارات يا البقله الزرقاء ذيك كنت شايعه في الاوطان بلي البخاري وبقلته الزرقاء ما نحكي لكش. المدار خزرو ها هي طريق مأسوسة، المشي مأسوس، الفلاقة باينين، والزرقاء ما همش عارفينها باللي نتاعي، وما همش عارفين باللي نخدم عجبها لتحت لتحت. وموسيم قال الحديث يموت هنا وما تجبدونيش ما تجبدونيش، ها الصوت راه زينة. قال الجماعة ضايقت وما لقاوش مع من يبعثوا القرطاس هذاك، جاوني في الليل. قال جاوني، قالوا لي يا ودي واش ما يزك ودرك الجماعة راهم في اللقط وهذا نهارك وهذا الجزائر تسحقك، وجات الموسيقى ذيك تاع طا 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 تاع دار السبيطار ذيك. قال لهم وقبضتني ذيك الرعاده ذيك ونتاع الوطن ونتاع المجاهدين ورفعت روحي هاك زين. قال قلت لهم اللي عندي انا وشنو؟ قالوا لي البقله، البقله تدينا فيها النحاس. قال قلت لهم ودي راه عندي فراي شريك نشاور البقله. قالوا خرجت نلحق للبقله طمعه عودتها عليها حبست لها الدمعة هنا. هذا نهارها، هذا نهارها. قالوا جا هذاك الحب تاع الوطنية ذاك تاع كي تشوف الماتش تاع الجزائر وزياني يتريفلي ويماركو شايفو، جا هذاك الحبة مخلوق نعود نحكلها خلاص. قالت لي هذا نهارها بوطر نفزو دروك نفزو دروك. لا لا قلت لها رقدي وصباح نوض. قال جابوا لي هذيك الخيشه وكراوني ومستمزينها الفرحة لوين يديروها، ها لقاو لي هني. المهم بايت نبتات الربي، صباح نط مع خيوط الفجر، نوضت البقله كرمتها زين الشعير والسكر، خرجتها البر، درت لها الحلاس هذاك حشاكم باه نطلع، درت لها الزواده نتاع الماكلة هاي طريق طويلة، وهزيت الخيشه بوزيقه نتاع القنطار ذيك فيها واحد زوج قناطر تاع نحاس. البقله ظهرت نيسان ذيك تويوتا كيما هي مخرجه من عند ايك. المهم بيكاب ذيك البقله، قال لهم وندي ماري في البقله، قال لهم شاو نهار. المهم درق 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 الشيتة هاي كاينه من بكري، راه من بكري كاينه. المهم نتباع لفرنسا، قال والله سي فلان راه مادي الرصاص للجماعة للشرق، وتفزز ورايا فرنسا matériel هاكل. نوضت لاندروفيلات، الماجيرسات، الموطوات، الطواوير، الكوبتيرات، يجراو داعين بعضهم بعض، البسكليتات يوقسوا. وحاجة بويتك يقول لك شو نهار رفيق فتهم في المشينة، والبغلة سابقة، البغلة سابقة وحرفتها الجري سيرتو في الوطنية كيما هكا. وقالت تقتل البغلة، أنا نقتلهم يقتلوا فيا ورايا ونسمع قف الرمق نتاع ال matériel. ال ralenti هذاك والموتورات قاوية رونو ما نحكيلكش الخبير. المهم هم يجبدوا وانا نجبد، والله ما لحقوني. البقلة ظهرت TDI، قال البقلة ديك جناح فيه TDI وجناح فيه dCi، وهنايا فوكس فاجن، والبقلة لا توت واربع شواطم او شني جايين بالطول، ما فيهاش الارض. المهم sport ذيك البغلة وخابطة صباط نايك تاع الحد. المهم هم يقتلوا وانا نقتل، هم يقتلوا، بان النهار وبدات تبان خواويلهم وبديت نبان انا المزية في القابع، والبقله زرقاء والحشيش في الخضار. قال لهم المهم جبد جبد جبد، اني تولاني واحد الحيط نتاع جبل ما والله قتلت البغلة بولا كاز، راني نقول لك شاد هاك هاك هاك، وين تلقى حفرة تشد، تزيد تشد هاك، تطلع بزر كرعين بيدين، تعنكشت وطلعت البغلة. تقول انت البغلة والله حيا. هيا طلعت البغلة مع سعد لوزين في الوطا ذاك، وتقابلني واحد المراية نتاع ما على نظر عينك، روح وين نجيك ما عندهاش طرف. خرج في المحيط الاطلسي في الكوت ديفوار في الحدر هذيك من هالآخرة ما فيهاش. قال لهم خزرت البقله فرينات لي بالاولين قريب لحتني، وحقاو ال frein بالاول ديما صعيب. قال فرينات هاك وحبست، ما كانش ما كانش والو. ونجبد لها المنقاز نتاع السيبار هذاك نتاع ال sport. قالوا وتصب لي الحق راه الماء، والله ما قصدت. وشني قالوا لك سالي ميلات، انا في الارض نهنيك في الماء خاطيني. حق الجزائر لا فرنسا تحوس عليكم انتم، ماهيش تحوس على البغلة. اللي عاوز على الخرا يدير له مغارب، دبر راسك. انا ما نعومش، عندي اساسية و déjà ما نعرفش نشد النفس. يا البقله الجزائر قالت لي والو، الجزائر عليك انت، انا راني ورحت نعيش ها. وما هانتش عليا ديما ديما، والعشرة ماتهم قال وليد الحرامه. والبغله هزتني الواقع، هزتني في غير مومه وغير الحرب هزتني البغلة. قالوا نهبط والتيهوديت ما عنديش وتقننت حاجتي، نهبط نح الصباط هذاك كفطو ضربته في خيوط درتو في رقبتي، نهز الحلاسه هذيك نحيتها البغلة درتها، الزواده تاع الماكلة، الخيشه تاع القنطار، والبغله درتها. راك عارف جريندايزر، جريندايزر يطرحوها له في سيناريو تاع رسوم، يقول ما ودي تقول لي ياسر والله. راك عارف جاني تويس تقربها حاجة ما كانش اكثر من الهندي يهز كلش. راك عارف جريندايزر يديروها له يقول لهم يا ودي نهز البقله نحو لكم باللسان انا ما نطيرش. قال لهم هزيت البقله طلقت لها كرعيها منا ونبلونجي على صدري. قال لهم ونقتل ها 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 ها، والبقله مسمزيتها. قال لهم بعد ساعة وتتلف لي في الطريق نهبط تحت الماء، والبقله وين؟ خليها الفوق. قال نهبط نشوف الجران تاع الطريق وراها ونعاود نطلع نهز البقله ونكمل. ها ومن بعد نقلبها على ظهري نشد البقله هاك وندور نحطها فوق صدري هنا. المهم portative ذيك البقله، portative راني نقول لك بالوسمه تاع ال mécanicien ذيك، يطلعها يدور ويعاود يرجعها. المهم يضرب اضرب اضرب اضرب، نكملت بها المنهار اللي حطيتها البقله العرق البارد يهبط منها من الحشمة. ما قالت لي نقول لك ولا ما نقولكش، بط هذا نهارك، هذا نهار كان ملي خرجت معايا رجله في الماء في la piste حاجتي، اطلع اطلع اطلع. قال نرد لها matériel ها ونطلع في البقله ذيك. قال لسه معول نديماري هاني ترخيت شوية انا في الماء، عجبني البرود وقعدت نستبرد. قال قبالي بفرنسا يروقب لي واحد القناص، ما ديما نقول لك حبتو ما تروحش. عادة انا حكى لي عليه ديغول من بعد كي قصرنا، قال لي هذاك اللي قاس لك البقله راك عارف يخدم معاه. قال لي هذاك يروقب على ثلاثة يعودوا على راس بعضهم بعض ويقتل، خياط خياط ما فيهاش. قال لي يقتل بالثلاثة. قال لي روقب لي البقله قدر ما ديماريتها بدات ويروقب لها الكراع الاول، اما خلوق جابها لها في المفصل، حق الكذب حرام، جابها لها في المفصل. تحلفوني بربي وما كنتش تحلفوا فيا. قالوا طار ذاك الكراع، والله قد كملت البغلة. عندك وشني عاونتها، هزيت لها الكراع انا درته هنا باه ما يقبلهاش، وكملت بثلاثة moto تاع معوقين. قالوا تكمل البقله ولا هي قبيها، يزيد يقبلها الزوج ويزيد يخبطها في المفصل، زاد فصلها نزيد نعاونها انا بالكراع الاخر، زدت درته هنا كاشني. وربط لها كرعيها الفوق وكملت بزوج كنقر، ولات تنط ذيك الساعة، دخله في الجيب ولا دبر راسه. قال لهم ويزيد الخبيث يلها قبية، يزيد يخبطها لي في الكراع ثالث، والله غا كملت البغلة قاعدة تنط كي الرسول تاع بودا. قال لهم والخبيث والو شيطان، شيطان قاوري قشاش يهودي، يزيد يروقب لي على الكراع الرابع. تلقاو عندي قال رسمي والله طاحت حاجة الكذب شين، انا ما نكذب عليكم. طاحت البغلة، مش هيك طاحت البغلة، خزرت هاك خزرت هاك، عندي السنطره وقابلتني فرنسا وقالوا تيري وطحت ليهم انا بالسنطره، طراك طراك طراك، ما حزمه تاع قراطيس كملتها قضالي رصاص. نخزر هاك نخزر هاك، السينتمات حاجتي ونجبد الخيش هذيك تاع النحاس، ها والرصاص تاعها قرطاس، بصح هي ال système حكوا وركبوا ويطيح في السنطره. قلنا مدبر له حجره حرشه برك، نجبد رصاصة حكها ركب وتيري، يجبد حك ركب وتيري. المهم قتلت واحد الثلاثتين تاع فرنسا، كملت هذاك القرطاس، القرطاس هذاك تعود تيري به في قرضك تكملوا في ربعه في الاخر، ربعه في الاخر باه تكمل، كملوا هو في اشهر. قال كملتو من بعد ما لقيتش باه نتيري نحل حفايه وندير فيها حجره معقال ولوز لوز واسرع يطيح ميت. زدت قتلت منهم طرف تقطعت لي الحفايه، ومن بعد ما لقيتش باه نتيري عدت هز حجره ونخلع فيهم برك، روح لك يروح، زيد يخرج فيها عندك يروح، زيد يخرج ذاك وينك يروح. المهم خلعت نصها، من بعد فاصوا عليا بالرصاص، ونتفكر باللي trois étoiles عندي الموس هذاك نجبدو ونفتحو، عاد الرصاصة اللي تجيني نقسمها على زوج، كيعودوا يلوحوا فيك بالدلاع ما تقسمهاش على زوج، مش بالرصاص ماتريكس كيما هو، تجي الرصاصة هو يعملها تروح هاك على زوج، والعرق يهبط هاك بالقطره. قال لهم وطحت نقسم في الرصاص طراك طراك طراك، عرفت الموس رايح يحفى ونسحقه، مضيتو شوية ونفتح البقله ديك، جبت منها جحشه وكمل فيه. البقله ديال ال gynécologue ما تزيدش. قال لهم خلينا والله قاس خلينا، والبقله راني نقول لك قا هي اللي سلكت زين. بقلة البقله راه عندها la licence درك شهيد، جحشه حسبه بنت شهيده ويخلص عليها غا العافية.